بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله من منار السبيل. ما زال الحديث موصولا في الكلام على أحكام الصيام، وانتهينا إلى قول المصنف رحمه الله تعالى: ويجب الفطر على الحائض والنفساء، ويسن لمسافر يباح له القصر، ويباح لحاضر سافر في أثناء النهار. بعد أن ذكر المصنف رحمه الله تعالى لنا متى يجب الفطر، وذكر أيضا متى يسن الفطر، شرع يذكر لنا متى يباح الفطر، فقال رحمه الله تعالى: ويباح لحاضر سافر في أثناء النهار. مثال ذلك: هذا إنسان صائم سافر في أثناء النهار، فهل يحل له الفطر؟ الجواب: في هذا خلاف بين أهل العلم على قولين هما روايتان عن الإمام أحمد. إحداهما أنه لا يباح له فطر ذلك اليوم، وهذا قول مكحول والزهري ويحيى الأنصاري ومالك والأوزاعي والشافعي وأصحاب الرأي. وما دليل هذا القول؟ قالوا: لأن المسافر يباح له الفطر، والمقيم لا يحل له الفطر، واجتمع هنا السفر والحضر
فغلب جانب الحضر فلا يباح له الفطر. الرواية الثانية أن الصائم إذا سافر في أثناء النهار يحل له الفطر، وهذا قول عمرو بن شرحبيل والشعبي وإسحاق وداود وابن المنذر، وهو اختيار المصنف. قال المصنف رحمه الله تعالى: ويباح لحاضر سافر في أثناء النهار. ما دليل هذا القول؟ قال الشارح رحمه الله تعالى: لحديث أبي بصرة الغفاري أنه ركب سفينة من الفسطاط في شهر رمضان فدفع ثم قرب غداءه فلم يجاوز البيوت حتى دعا بالسفرة، ثم قال لعبيد بن جبير: اقترب. قيل: ألست ترى البيوت؟ قال: أترغب عن سنة محمد صلى الله عليه وسلم؟ فأكل. رواه أبو داود وصححه الألباني. هذا أولا. ثانيا، وحديث أنس حسنه الترمذي، فقد روى محمد بن كعب قال: أتيت أنس بن مالك في رمضان وهو يريد السفر، وقد رحلت له راحلته ولبس ثياب السفر، فدعا بطعام فأكل، فقلت له: سنة؟ فقال: سنة. ثم ركب. قال الترمذي: هذا حديث حسن. ثالثا، ولأن السفر معنى لو وجد ليلا واستمر في النهار لأباح الفطر، فإذا وجد في أثناء النهار أباح الفطر كالمرض. الآن معنا في هذه المسألة قولان، وهما روايتان عن الإمام أحمد. الرواية الأولى
أن الصائم إذا سافر في أثناء النهار لا يحل له فطر ذلك اليوم. الرواية الثانية أن له الفطر، وهذا القول هو الأقرب إلى الصواب، أن الحاضر إذا سافر في أثناء النهار يباح له الفطر. قال الشارح رحمه الله تعالى: والأفضل عدم الفطر تغليبا لحكم الحضر وخروجا من الخلاف. فإن قيل إذا اختار من سافر في أثناء النهار الفطر فمتى يفطر؟ هل له الفطر في بلده قبل الخروج أم لا يحل له الفطر إلا إذا فارق عامر قريته؟ الجواب: في هذا خلاف بين أهل العلم. قال بعض أهل العلم: إذا عزم على السفر وتجهز له جاز له الفطر في بلده قبل الخروج. واستدل لهذا القول بحديث أنس. والصحيح أنه ليس له الفطر إلا إذا فارق عمران قريته. قال الشارح رحمه الله تعالى: إذا فارق بيوت قريته العامرة. ما الدليل؟ أولا لما تقدم، أي لحديث أبي بصرة، وفيه: فلم يجاوز البيوت حتى دعا بالسفرة، أي بمجرد أن جاوز بيوت القرية دعا بالسفرة وأكل. ثانيا ولأنه قبله لا يسمى مسافرا، يعني قبل أن يفارق عمران قريته لا يسمى مسافر. قال الموفق رحمه الله تعالى: ولا يوصف بكونه مسافرا حتى يخرج من البلد، ومهما كان في البلد فله أحكام الحاضرين، ولذلك لا يقصر الصلاة. قال المصنف رحمه الله تعالى: ويباح لحاضر سافر في أثناء النهار
ولحامل ومرضع خافتا على أنفسهما. المرأة إذا كانت حاملا أو مرضعا وأدركها شهر رمضان، فهل يحل لها الفطر؟ الجواب: لا تخلو الحامل والمرضع من 3 أحوال. الحالة الأولى أن تكون قوية نشيطة ولا يلحقها مشقة زائدة بالصوم، ولا يتأثر الجنين ولا يتأثر الرضيع، ولا تخشى المرأة أي أثر. فهنا يجب عليها الصوم ويحرم عليها الفطر. لماذا؟ الجواب: لأنها لا عذر لها في ترك الصيام، فهي كالمريض الذي لا يشق عليه الصوم مشقة زائدة على مشقته بالنسبة للصحيح. الحالة الثانية أن يلحقها الضرر بالصيام أو يتضرر الرضيع أو يتضرر الجنين، يعني فيه ضرر هيحصل، فيجب عليها الفطر ويحرم عليها الصوم. أولا لقوله تعالى: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ولقوله تعالى: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. ثانيا لقوله عليه السلام: لا ضرر ولا ضرار. الحالة الثالثة أن يكون الضرر غير متحقق ولكنه محتمل، أي أن الحامل أو المرضع تخاف الضرر وربما يقع وربما لا يقع، فهل يحل لها الفطر؟ الجواب: نعم. قال المصنف رحمه الله تعالى: ويباح، أي الفطر، لحاضر سافر في أثناء النهار ولحامل ومرضع
خافتا على أنفسهما أو على الولد. قال الشارح رحمه الله تعالى: فيفطران، أي يجوز للحامل والمرضع الفطر إذا خافتا على أنفسهما أو خافتا على ولديهما أو خافتا على أنفسهما وولديهما من باب أولى. قال الموفق رحمه الله تعالى: وجملة ذلك أن الحامل والمرضع إذا خافتا على أنفسهما فلهما الفطر. فإن قيل إذا أفطرت الحامل أو المرضع خوفا على نفسها فماذا يجب بدلا عن هذا الصوم؟ الجواب: القضاء. قال الشارح رحمه الله تعالى: فيفطران ويقضيان لا غير. قال في الشرح: لا نعلم فيه خلافا. لماذا؟ قال الموفق رحمه الله تعالى: وعليهما القضاء فحسب، لا نعلم فيه بين أهل العلم اختلافا، لأنهما بمنزلة المريض الخائف على نفسه. الحاصل أن الحامل أو المرضع إذا خافت على نفسها فقط وأفطرت فعليها القضاء بإجماع أهل العلم، قضاء فقط. فإن قيل إذا أفطرت الحامل أو المرضع خوفا على الولد فماذا يجب عليها بدلا؟ أي أن الحامل لا تخاف على نفسها وإنما تخاف على الجنين، والمرضع لا تخاف على نفسها وإنما تخاف على الرضيع. فماذا يجب عليهما إذا أفطرتا؟ الجواب: في هذا خلاف بين أهل العلم على 3 أقوال. القول الأول: إن خافتا على ولديهما فقط أفطرتا
وأطعمتا عن كل يوم مسكينا. وهذا اختيار المصنف. قال المصنف رحمه الله تعالى: لكن لو أفطرتا خوفا على الولد فقط لزم وليه إطعام مسكين عن كل يوم. فإن قيل: وما دليل الإطعام؟ قال الشارح رحمه الله تعالى: لقوله تعالى: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. قال ابن عباس: كانت رخصة للشيخ الكبير والمرأة الكبيرة وهما يطيقان الصيام أن يفطرا ويطعما مكان كل يوم مسكينا. والحبل والمرضع إذا خافتا على أولادهما أفطرتا وأطعمتا. رواه أبو داود وصححه الألباني. هذا أولا. ثانيا: ولأن ذلك يروى عن ابن عباس وابن عمر ولا مخالف لهما من الصحابة. ثالثا: ولأنه فطر بسبب نفس عاجزة عن طريق الخلقة فوجب به الكفارة. فإن قيل: وهل يجب عليهما القضاء مع الكفارة؟ قال ابن عمر رضي الله عنهما: لا قضاء عليهما. ده قول ابن عمر وابن عباس. لماذا استدلوا؟ أولا: لأن الآية تناولتهما وليس فيها إلا الإطعام، أي أن قوله تعالى: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين يتناول المرضع والحامل وليس فيها إلا الإطعام. ثانيا: ولأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله وضع عن الحامل والمرضع الصوم. ثالثا: قياسا على الشيخ الهم. وقال الموفق رحمه الله تعالى: إذا ثبت هذا فإن القضاء لازم لهما، أي يلزم القضاء مع الإطعام. ما الدليل؟ قال الشارح رحمه الله تعالى:
ويجب عليهما القضاء لأنهما يطيقانه. قال الموفق رحمه الله تعالى: ولنا أنهما يقضيان، أنهما يطيقان القضاء فلزمهما كالحائض والنفساء. فإن قيل: وما الجواب عما استدل به ابن عمر وابن عباس؟ أولا قوله تعالى: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. قال الموفق رحمه الله تعالى: والآية أوجبت الإطعام ولم تتعرض للقضاء، فأخذناه من دليل آخر. ثانيا قوله عليه الصلاة والسلام: إن الله وضع عن الحامل والمرضع الصوم. قال الموفق رحمه الله تعالى: والمراد بوضع الصوم وضعه في مدة عذرهما، كما جاء في حديث عمرو بن أمية عن النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله وضع عن المسافر الصوم، أي وضعه عنه في مدة سفره. ثالثا القياس على الشيخ الكبير. قال الموفق رحمه الله تعالى: ولا يشبهان الشيخ الهمة لأنه عاجز عن القضاء وهما يقدران عليه. قال الشارح رحمه الله تعالى: قال الإمام أحمد: أذهب إلى حديث أبي هريرة ولا أقول بقول ابن عمر وابن عباس في منع القضاء. ذكره في الشرح. هذا هو القول الأول، أن الحامل والمرضع إذا أفطرتا خوفا على ولديهما يجب عليهما الإطعام والقضاء. وقيل يجب الإطعام فقط. القول الثاني أنه يجب عليهما القضاء والكفارة على المرضع دون الحامل. أنه يجب عليهما القضاء والكفارة تجب على المرضع ولا تجب على الحامل. وهذا قول الليث وإحدى الروايتين عن مالك. فإن قيل: وما وجه التفريق بين المرضع والحامل؟
أولا لأن المرضع يمكنها أن تسترضع لولدها بخلاف الحامل. ثانيا ولأن الحمل متصل بالحامل فالخوف عليه كالخوف على بعض أعضائها. القول الثالث أنه يجب عليهما القضاء ولا كفارة عليهما، وهذا قول عطاء والزهري والحسن وسعيد بن جبير والنخعي وأبي حنيفة. وما دليل هذا القول؟ قالوا لأنه فطر أبيح لعذر فلم يجب به كفارة كالفطر للمرض. معنا الآن ثلاثة أقوال بل ربما 4 أقوال بالنسبة للمرضع والحامل إذا أفطرتا خوفا على الولد. القول الأول تجب عليهما الكفارة ولا قضاء عليهما. القول الثاني يجب عليهما القضاء والكفارة بإطعام مسكين عن كل يوم. القول الثالث يجب عليهما القضاء وعلى المرضع الكفارة وليس على الحامل كفارة. القول الرابع أنه عليهما القضاء ولا كفارة عليهما، وهذا هو القول الراجح أنه يلزمهما القضاء دون الإطعام، لأن غاية ما يكون أنهما كالمريض والمسافر فيلزمهما القضاء فقط. فإن قيل إذا أفطرت الحامل والمرضع لمصلحتهما ولمصلحة الولد فماذا يجب عليهما؟ قال في الفقه الميسر فإن خافت الحامل مع ذلك على جنينها، يعني خافت على نفسها وعلى الجنين، أو المرضع على رضيعها، يعني خافت المرضع على نفسها وعلى الرضيع، أطعمت مع القضاء عن كل يوم مسكينا، لقول ابن عباس رضي الله عنهما المرضع والحبلى إذا خافتا على أولادهما أفطرتا وأطعمتا. والراجح في هذا أيضا أنه يلزمهما القضاء دون الإطعام. فإن قيل
وماذا تفعل المرأة إذا شق القضاء؟ مثال ذلك هذه امرأة مكثت سنوات، إما أن تكون حاملا وإما أن تكون مرضعة، يعني قعدت 7-8 سنين بين حمل ورضاع، وتجد مشقة بالغة في القضاء. فماذا يجب عليها؟ الجواب: تلحق بالشيخ الكبير والمرأة الكبيرة والمريض مرضا لا يرجى برؤه، ويكون فرضها الإطعام. ما الدليل؟ قال الشارح رحمه الله تعالى: لقوله تعالى: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. قال ابن عباس: كانت رخصة للشيخ الكبير والمرأة الكبيرة وهما يطيقان الصوم أن يفطرا ويطعما عن كل يوم مسكينا، والحبلى والمرضع إذا خافتا على أولادهما أفطرتا وأطعمتا. أفطرتا وأطعمتا. رواه أبو داود وصححه الألباني. الحاصل أن الحامل والمرضع إذا أفطرتا خوفا على أنفسهما أو خوفا على ولديهما أو خوفا على أنفسهما وولديهما، فالأصل أنه يجب عليهما القضاء فقط، إلا إذا كانت المرأة تمكث فترة طويلة بين الحمل والرضاع ويشق عليها القضاء، فإنها تلحق بالشيخ الكبير والمرأة الكبيرة وتنتقل إلى الإطعام، فتطعم عن كل يوم مسكينا. قال المصنف رحمه الله تعالى: وإن أسلم الكافر أو طهرت الحائض أو برئ المريض أو قدم المسافر أو بلغ الصغير أو عقل المجنون في أثناء النهار وهم مفطرون، لزمهم الإمساك والقضاء. وهذه المسألة نفصل فيها في الدرس القادم إن شاء الله تعالى. أقول قولي هذا وأستغفر الله تعالى لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.